مساء الخير اصدقائنا اصدقاء محامي الشارع، يا رب تكونوا بخير دايما. النهارده هنطير مع بعض ونشوف اغرب القوانين. هنسافر مع بعض وهنروح على سنغافوره، وفي سنغافوره يا سيدي ممنوع اكل اللبان، واللي الحكومه بتشوفه بياكل لبان في الشارع ممكن يعرض نفسه للعقوبه، والعقوبه دي يا سيدي بتكون $1000. واللي بيستورد لبان بقى يا سيدي والمحلات العامه ل $5000. وانت مسافر سنغافوره فتش جيوبك وبص على اللي فيها الاول عشان يمكن يكون جواها لبان. هنطير مع بعض على المانيا، مدينة بوكستهود الألمانية، يمنع فيها التصفير من 10 مساء إلى 6 صباحا، وده لمنع التلوث الضوضائي في المدينة. هنطير مع بعض على اليونان، جزيرة ميكونوس اليونانية، يمنع فيها على النساء لبس الأحذية ذات الكعب العالي، وذلك حفاظا على شوارع المدينة المرصوفة بالحصى، وده يعتبر من أجمل القوانين على مستوى العالم. هنطير مع بعض على فرنسا، يمنع في فرنسا تسمية الخنزير باسم نابليون، وذلك حفاظا على التراث والإمبراطورية الفرنسية. وفي سويسرا ممنوع العطس يا سيدي بصوت عالي، يعتبر هذا القانون لتعزيز الأخلاق، يعني ممكن ما تعطس بصوت عالي والعطسة تطلع من مكان تاني. في الإمبراطورية الرومانية اخطف من تحب وابقها معك لمدة 3 أيام، وفي النهاية ستصبح زوجة لك. عزيزي المستمع، اوعى تجرب الكلام ده هنا، لان حضرتك لو خطفتها وقعدتها معاك 3 ايام بدل ما تكون عريس هتكون سجين. تصبح على خير.